Après ما كاع عجبتكم la recette تاع الشربات، اليوم جيتكم بال jus d'orange منعش وصحي بلا سكر يبرد على القلب. السلام عليكم البنات، اولا صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. في la recette تاعنا شا عندنا 4 حبات تشينا، حبه تاع كروطه اللي هي زروديه او les carottes، حبه تاع الليم و pot yaourt تاع المشماش. نجو نديرو هنايا الليم وتشينا و les carottes في ال blender مع نص يوطرو تاع الماء، نطحنوهم bien كما كنتو تشوفوا. ومن بعد نجو مباشرة نصفوا الخليط تاعنا. بعد ما يتصفى هادو الشوائب، c'est bon، نقيسوهم، ما عندنا ما نديرو بهم. نجو نرجعوا الخليط تاعنا في ال blender، وهذاك ال récipient اللي صفينا فيه نشلو فيه نص يوطرو تاع الماء اللي بقات. وهنا نجو direct نديرو هذاك ال pot تاع الياغورت. كما شفتوا انا درت ال goût تاع المشماش. نجو نخلطوهم هكا خلطه خفيفة وال jus تاعنا راه واجد. نديرو هنايا في قرعه اللي تدخل فريجيدير ولا في غراف ولا كما تبغوا، ونخلوه يبرد وتمتعوا لي بالبنه بلا سكر. خلينا الحلاوة تاع التشينه تما، ما درناش سكر. اللي يبغي السكر يزيد يدير، mais انا الصراحة نبغي هكا طبيعي. جا ما شاء الله. وما تنسوش كما العادة j'aime و partage و commentaire. صحة فطوركم، مع السلامة.